نصيحة رقم 2: العطاس أو السعال هو رد فعل بيصير من الجسم بشكل لا إرادي. هذا الشيء نحن لازم نتجنبه قدر الإمكان. توصيات الصحة العالمية بتقول في عنا نحن طريقتين فقط. رقم 1: إذا أنا سعالت أو عطست أخذ محرمي دغري إذا كان في جنبي بهذا الشكل، بعدين أنا دغري لازم أتخلص منها بسلة النفايات، ولازم أنا أعقم إيدي بالكحول 60% أو بالماء والصابون. إذا ما كان متوافر جنبي منديل ورقي أو محرمة لازم دغري أعمل هالحركة بهذا الجزء أو الإيد اليسار. لازم أتدرب على هذا الموضوع لأنه التكنيك مو سهل. نحن معودين خلال سنوات من حياتنا السعال عطاس الشخص لا إراديا بيقرب إيده على تمه، لازم بهذا الشكل. حاولوا تدربوا حالكم عليها لأنه الموضوع نظريا سهل، ولكن عمليا عند التطبيق رح تلاقوا حالكم ما عم تقدروا تطبقوها 100%. هيك بنكون أخذنا النصيحة الثانية اليوم. بنشوفكم فيديو قادم إن شاء الله، وضلوا بخير.